السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا الباب الحادي والثلاثين. راهب: باكر عيد والقلوب تتصافى بالعيد، إذا تحبيني وإلي خاطر يا مش عيديتي تسامحيني. لا تركني وطلع، قعدت جسمي بعش، اجتني رسالة منه. راهب: نسيت أقلج، إذا قلبك حن أريد أشوفك باكر بهذا السيت. لا بقيت صافنة على رسالة وبقلبي أقول هو أنا أوقف يما بهدومي وأقوم أختار النوم يريد ألبس لهيجي لبس. ثاني يوم الصبح العيد قعدنا من وقت نزل لابس الدشداشة بيجي ولا في الغترة لفة خليجية بدون وعي. فتحت حلقي هيبة وشخصية بكل معنى الكلمة. تلاحقت روحي ودرت وجهي، اجى راسي قدام أهله وباسني. راهب: المفروض انتي تعيديني بس يلا، ما يخالف انتي كبيرة، ايامي سعيدة ام بيتي. لا راح عايدته من بعيد، قلت له ايامك سعيدة. مد ايده قال سلمي وبوسني، مو تشمرين الحكاية من بعيد. مديت ايدي صافحته، جابني ردت ابوسه بخده. التفت فجأة، اجت البوسة بشفايفه قدامه. رد اطقها رد رد أطقها. بتشي ضرغام يصيح مو قدامنا خال. هو يضحك ويغمزني، يقول له توني حسيت اكو عيد. بدأوا يجون جيران الحجية يعيدوها، من ضمنهم أم قاسم. عرفنا منها تحدد موعد العرس بعد 10 أيام. سارة ما أجت لين أمها يجوها خطاب يتحمدولها على السلامة بعد رجعتها من إيران ورحلة علاجها. اتصلت فيها، عايدتها وعايدت أهلي. تمنيت أروحن بس راهب قال آخذك ورا العيد. سارة تحدد موعد الزواج وقلبي من الفرح صاير يطق طبوله. وأخيرا راح يجمعنا بيت واحد. أتمنى حمدت الله وشكرت ألف مرة حصلت على الشخص اللي حبيته طول عمري، وادعيت لكل بنية تنجمع بالشخص اللي امتلك قلبها. باكر عيد متى تقهر لأن ما راح أروح البيت عمتي وكحل عيني بشوفته لأن ماما رجعت من السفر وناس تجي تشوفها. بالليل قعدت أوضتي ومخلية صورة خلفية 24 ساعة مقابلتها لو قدامي، وهو بالحقيقة كان صاح كافي ورمتي وجهي من بوساتك. اجاني اشعار على الفيس، دخلت شفته ناجم صورته لابس البنطلون اسود والقميص ابيض، قاعد بالسيارة فاتح الباب ومخلي رجل بالقاع. الصورة كلش حلوة، اشتغلت التعليقات واكثرهم بنات. هاي تتقله منور وذيك تتغزل بهيبته وشخصيته. الوحدة تقله فدية الحلو، هو يجاوبها مو بحالات عيونك. أحس دخان صار يطلع من راسي لو يمي أما اللخن، وحتى هو عضة على حرقة قلبي. دخلت له على الخاص. قاسم احذف الصورة. قاسم: هلا بختيبي، ختيبتي اليوم داخلة حامي الله يستر. سابق واسم شيل الصورة، لا أشيل روحي وأطقها بالقاع. قاسم اشتغلت صفحة أبو الصورة غير أفهم شكو. سابق أحذف الصورة. قاسم شكو. سابق قلت لك احذف الصورة. قاسم غير أفهم شكو. سابق خلصت هي شكو شكو. بدأت أهوس على حظي وأرقص على انشقاقات الصف الثانوي. قاسم: غير أفهم شكو يا حبيبتي. شنو الصبح شو الصبح جنك العافية. كل شي ما أبيك وأذكر من اتصلت بي كانت الأجواء بيناتنا وردية. أكيد تحسبين الأيام حتى نجمع بعشنا الزوج. سارة: هسه تقولي شكو ببالك. قاسم: بالرضا لو بالخوف، بس انتي ببالي وماكو أحد غيرك، بس فهميني شكو. سارة: هسه تشيل الصورة. قاسم: هاي الصورة ضاعت جذوة الشبيبة لو معلق شو تسوين. سارة: يابا على أساس ما مجاوبهن فدوى طولك الحلو وانت مجاوبها مو بحالات عيونك. انت وين شايف عيونها وحتى تتغزل بيها أو النسوان. قاسم: ترى هي كلمة تنقال. جاوبت البنية وما قلت لها جاي أخطبك. سارة بنظري قلت له. قاسم: ها. سارة ألطم: يلا روح شيل الصورة. قاسم: ما أشيلها وتعليقي وأنا حب. وبعدين الدستور يكفل المواطن حرية التعبير. سارة: هسه تحذفها. قاسم: فشلة قبل ساعة خليتها، وبعدين إذا ما سكتي آخذها عليك لأن الشرع محلل 3 أرباع وأنا رجال خير. ما تدري، ما متدين، ما أترك فرض من فروض الدين ومطبقهن بالحرف الواحد. سارة اللي يسمع ما يقول ضم البطل جوا الشرباية أو بالدين وبعدين صوم عدل، بالله تحكي بالدين. قاسم: ايش بيه صيامي ولج. سارة: 12 وتظل تفك بحلقك عبالك عصفور هافي بمصيادة. بعدين ما بيك حيل تكمل صيامك للمغرب، بس بيك حيل تاخذه مرة ثانية. قاسم: المهم النية معليش بالصوم، وإذا يبقى هيك لسانك آخذهن كلهن فوقك.
سأل أبو الشبع شيل الصورة من شارع والجناز تكون. قاسم ليش حبيبتي تدعين على روحك وباشر بعيد؟ ما فكرتي شو يصير بي إذا أنتي تموتين؟ سارة ما يصير بيك شي، عندك 3 أرباع غيري. قاسم صح ذكرتيني سارة، يعني مالك نية تشيل الصورة؟ قاسم إلي نية أقضي العمر كله وياك، نيتي من أفتح عيني الصبح أشوفك قبالي. صدقيني أحبك، أنتي روحي وحياتي، وقرب يسافر بيا لأجمل شواطئ. ووعدك من هاللحظة حتى الفيس راح أحذفه، ما بدك تفقدين الثقة بيه. سارة شيل الصورة وبعدين أحذف الفيس. قاسم طيح الله حظ صبغك، طيح الله صبغك عبالي تقول لا تحذفه، صار ساعة سحلت روحي بالغزل وانت قافلة على الصورة القشرة. سارة شيل الصورة أحسن لك. قاسم شلتها الصورة المهجورة هجمت على راسك كون. سارة أحبك حبيبي. قاسم خبلة والكعبة. لا بقى انتهى العيد واقترب موعد زواج سارة والقاسم. اليوم 3 باكر الحنة والخميس الزف. راهب أخذنا أنا وفاطمة الشارع روان. فاطمة قالت ملابس بي كلها راقية وحلوة. عجبني فستان بنفسجي غسيل الفخذ، حصب على الجسم وبي فيكة تشكل فوقه تخليه يبين منفوش، كلش مرتب. أخذت حذاء وجنطة وكم شغلة. فاطمة أخذت الفستان ومحجبات لون شذري. راهب قبل ما ندخل المحل انطانا كل وحدة 3 ورقات، لأن فاطمة قالت شارع معروف ملابسه غالية، كلها غالية وأنا أصلا ما بدأت أخذ عندي فلوس، لأن ما صرفت ولا طالعة ماشية وين أصرف. كملنا طلعنا. راهب ينتظرنا بباب المحل لأن بس بنات ما دخل ويانا. ثاني يوم صادف الحنة وأم سارة سوتها بالقاعة لأن عازمة هواي ناس. الظهر سبحت وسبحت شعري، خليت المكياج الخفيف وجريت عيوني بالكحلة وسمتهن برز لونهن ويا سواد الكحل. طوعت بروحي إن بنظرة رضا ردت ألبس حجابي حتى أروح المرة عازمته على الساعة 3:30 وحسبت 3. سمعت صوت موبايلي، شفت راهب يتصل، جاوبته. راهب ذا كملتي اطلعي راح أوصل للبيت. لا ما أدري بيطالع، قلت له أوكي. راهب خو لبسك مو معرين. لا ها راهب ما دام صار بيها يعني السالفة مو مليوصة، تضريني اجيت. لا بس هديت بقيت افتر بدت اطلع اطلع جبة البسها فوق الفستان. انخبصت وضاعت الجبة من قدام. انفتح الباب ودخل جدا جمدني بمكاني وانا اشوف نظراته تفحصني من فوق للجو بلا ريقي وعيوني بعيونه. سد الباب واجى يتقدم باتجاهي بكل هدوء. تراجعت خطوتين لورا. لطشت بالكنتور وهو عيونه علي وربكني أكثر من شفته. عيونه شلون تفحصني لبسي. راهب تبدين تذبحين هيج؟ لا يوم بدت ألبس جبة فوقها. راهب قدام النسوان تجذبين الجبة وتظلين هيج مو؟ لا هزيت راسي معنى إيه. راهب أنا مشتعلة صفحتي بحسرة. أشوفك تلبسيني هيج لبس عبالك حرام وجدد قدام النسوان حلال؟ لا رفع وجهي بأصابعه. دقات قلبي فضحتني. راهب شنو من قلب عندك؟ تشوفيني محترقة بيدك الماي وما يحين قلبك وتطفيني؟ لا بقيت ساكتة ونفسي سريع. من يكون قريب مني اتيه الحجي وينعقد لساني. اقترب بكل هدوء. طبع قبلاته. تهت وياه بعالمه بادلته بدون وعي. ما صحينا اثنيننا. غيب على دقة الباب طفرنا. فاطمة يلا معودين خلصت الحنة. لا بابا وعليه يمسح بقصته يسب ويلعن بالحظ. اقترب يم اذني حكى بصوت ناصي. راهب ما بيه مجال بعد بالليل اريدش كلش الي. لا رجعت معدتي مقصتني بسبب كلامه. راهب ولش حني عاد. قاسم راح يخلف وانا بعدني اتوسل. لا ابتسمت جر راسي. باسة سحب نفس بقوة. راهب بالله ابويا يلا ابويا لبسي شي فوق الطرقة عن لابستها. خليني نمشي قبل لا اسحبك وانعل ابو قاسم يا ابو سارة وياه. لا ضحكت وهو طلع. لبست الجبة الخفيفة فوقها العباية. نزلت لقيت عمتي وفاطمة ينتظرني. عمتي وجهها مو راحة تضحك وتغمز. خلتني غديت ماي من الخجل. أخذنا للقاعة نزلنا هو راح. دخلت شفت هواي نسوان ماكو مكان نقعد بس بعدها العروسة بالصالون شوية. جابن سارة أم قاسم وأمها. طلعت خبط بالبدلة رحت يمها وبوستها ودخلت دبيت الجبة والحجاب والعباية. انطيتها لعمتي رقصت قدامها وهي تضحك. قلت لها فكيت ديني. العصر يلا رجعنا.
وراها ما شفته منتهي بتحضيرات ويا قاسم. بالليل اجى السبح بسرعة، بدل لبس الدشداش ورجع للحدة. أم راهب قوم لبسن نروح يم أم قاسم يا جبشن. فاطمة يما منين نطلع ما نشوفين سيارات سادة الشارع، والزلم شكتها الحجية لبسن وطلعن ورايا نمشي بصف الحايط ما حد يشوفنا، وبعدين ما راح نرقص بالشارع. شنو لابسين عبايتنا ومدنقين، أكيد هسه راحت جاراتنا راحن وأنا بعدني فشلة من أم قاسم. لا لبسنا عبايتنا وطلعنا وراها. زلم واقفة بباب بيتهم ومن ضمنهم راهب، بس شافنا اجى بسرعة. راهب طلع شن الحجية يما سوينا ضرب، خلينا نفوت. راهب مشان ورايا ودهنقن وسوين وحطن عبيشن من جهة الزلم. لا فاتوا احنا وراه مدنقين. دخلنا البيت يلا راح مخلين بابده بنص الجراج قدام المطبخ حتى ما ينشافن لين نزلن بالحدة. بدأ مولد مال الشباب. تمنيت أشوف راعي شلون يرقص، بس استحيت أقوم وياهن. أبا ركضه ركضنا للسطح البنات، وأنا فاطمة بغينا ما رجعنا غير لما انتهت الحفلة ب11. صعدت غرفتي أخذت ملابس سبحت ورجعت. تذكر سالفة فهد من قال اليوم ما بيها مجال. خفت وركضت قفلت الباب ورجعت. قفلت الموبايل خاف يتصل. ب12 سمعت دقات خفيفة على الباب. بقيت ساكتة وجسمي يرجف خايفة، مرتين ابتعدت من حسبية مسوية هالشي متعمدة. ثاني يوم صادفت الزفة، لبسنا لبس مستوى ورحنا البيت أم قاسم. انتظرنا يجيبون عروس. جت الزفة دخل قاسم طالع شخصية بالقاط، الابتسامة شاقة حلقة، يسلم على النسوان لازم. سارة بيده هي وبدلتها ما مبين شي منها، مغطيها بتشالة. قعدها على الكرسي راد يطلع. وقفت أمه قدامه تهوس، باس راسها وإيدها وطلع. راحت ثابت يم سارة رفعت البرقع عن وجهها، انصدمت من شفتها ترعش وتختض مثل السعف. الوجه لونه مخطوف. همست بصوت ناصي سارة لارا راح أموت من الخوف. لارا بدت أبعد من الخوف عنها. قلت لها هاي مو تحكي بالخوف، منو تحكي بالخوف؟ مو على أساس انتي تاخذي وتطلعين لهله. سارة لا من صار الصدق ما راح اخذه ولا ياخذ. لا اضحك حتى يقتلك. سارة لا تخوفيني. لا وين راح الحب سويرة؟ المفروض تفرحين واخيرا راح تنجمعون. سارة مو بيدي، لارا ميتة خوف. لارا جبت قرآن صغير محطوط على الرف خليتها بحضنها. قلت لها اقري هذا حتى يرتاح قلبك ويروح الخوف. فتحنا وصارت تقرأ. فتحت وصارت تقرأ شوية هديت ارتعشت العالم ويا البنات. ننقل أكل للنسوان. كملوا. صارت وقت الزفة. سمع الصوت الرمي اشتغل. ضجت ضجت وساطة الزلم وهلهلت نسوان. عدلت عدلت بدلة سارة قلت لها لزمت ايدي ترجف. دخل قاسم براسها عدل الغشوة على وجهها. بيدها جنطة اخذتها للسيارة. اخذ سارة وطلع للفندق. اخذهم راهب زفوا جماعته، بس الزلم راحت. وام قاسم وخواتها وعمتي وام سارة راحن وياهم، بس البنات ما قبلوا يرحن. رجعنا البيت انا وفاطمة. ل12 نفس الحالة. يجي يدق الباب وانا قافلته. ثاني يوم قعدت الصبح تفاجأت بعمتي من قالت راهب التحق وهو بعد يومين وينتهي اجازته. رجعت الغرفة فتحت الجهاز. جتني رسالة باعت الوقت دازها باها بالليل. راهب قافلة مو ورا نص ساعة يمكن ظهر عنده متصل. بسرعة اتصل. ارتبكت وخفت أجاوبه. آخر شي جاوبت إجاني صوت يبعد. راهب أغفل الباب مرة ثانية وشوف شلون أشلعه. لابا سد بوجهي قبل ما أحكي. تركته يهدئ وما رجع يتصل. مر أسبوع وماكو بيناتنا لا رسالة ولا اتصال. أدري من نزل المجهز تفاجأت يضحك ويتشاقى. يمكن نسى الزعل. مرت الأيام وراهب ما كيف عن محاولاته حتى يرضيني، بس ما أعرف ليش كنت نافضة منه. من يبعد أشتاق له، ومن يرجع يحاول أسامحه أكرهه من أذكر الصار. مر شهرين على زواج سارة وقاسم وأنا راهب على نفس وضعنا. حتى الحجية وفاطمة صار يضوجن من يشوفنه يتوسل ويحاول يسامحه. ما ظل غير 10 أيام على عيد الأضحى. تفاجأت بكلام عمتي. حجية بنتي لارا صار لك 14 عدنا، وانتي وزلمتك نفس موضوعكم، كل واحد نايم كتر. كافي يمه، ترى العمر ركض وباشر نندم على أيام الزعل. الصعب اعتبروا درس إلكم اثنينكم. فتحوا صفحة جديدة على حب الله ابدوها. وهذا العيد الكبير جاي ما ظل شي، وخلوا الزعل يولي وتركوا كل شي وراء الله.
لا هواي ظلت تقنعني وفعلا اقتنعت، خلاص لازم انطي زواجنا فرصة. راها بتغير وصار أحسن بهواي من قبل، حتى صلاته ما قاطعها، يعني تغير للأفضل. قلت لها هذا هو عمه، من ينزل مجاز يصير خير. جابتني باستني وهي تدعي الله يصفي القلوب. أحجي العصر أخذت للصالون بتبع روحك باكر يجي خليه يفرح وليدي من يشوف ميته تنتظر. لا فعلا العصر أخذتني بتاكسي للصالون، شعبي السواد وواصل النص، ويعني الميش صاير بالطرف. قلت لها سوي دا تيل طبخ الشكار بالطرف. كمل الشعبي طلع كلش حلو. حفت لي وسوت لي تنظيف بشرة. عمتي قاعدة تصلي على محمد وأم الصالون تضحك عليها تقول مبينة عمتك فقيرة وتحبك. كملنا ورجعنا للطريق. كل شوي قالت غطي وجهك يلمع. ثاني يوم العصر الحجية قالت زلمتك جاي بالطريق واصل الحل، قومي وياي. قمت وياها دخلتني غرفتها، طلعت حلاقة كبيرة فتحتها وتفاجأت بالجيبته. طلعت منها سيت نوم أبيض قصير وسيتات نوم أشكال وألوان 9 عيوني. قلت لها يا عمه شنو ذني؟ الحجية ذني صقارات الزلم. لا ضحكت الحجية يوم هذا سيت الأبيض لبسيه اليوم، صيري سباعية كسبي زلمتك أبدل واكشخ بالعطر. وين على أبو الزعل وشو حصلنا من الزعل غير القهر. الله يعاون بعظمته يسامح مو احنا، حتى ما نسامح ونغفر. قومي بنتي سبحي وتفتري حتى من يجي زلمتك تتلقيه بضحكة حلوة بنشوفها يروح التعب. تبى المرة الزينة هي اللي تعرف شلون تخلي رجلها ما يستغني عنها. لا مقتنعة ما مقتنعة، خايفة وأكبر خوفي هو إنه انطيني فرصة ويرجع ويكسرني، يمكن ساعتها أموت. سويت مثل ما قالت لي الحجية، سبعت ورتبت نفسي، لبست التراك الوردي وضرغام راح لأهله لين عطلة، قال أسبوعين وأرجع. صارت الساعة من 5، سمع صوت سيارته برا، لوت بطني وتمنكني الخوف. مرة ثانية دخل بالزي العسكري، أول ما شاف بسم سلم على الحجية وعلى فاطمة وعانى مني. راهب شلونك بوي؟ لا زينة، قلت له أنا مدنقة. رحت المطبخ سويت له شاي لأن قال متغدي بالطريق أريد بس شاي. أخذت له استكانة ورحت أباوع الحجية تبسبس وياه. رادي وقع استكان من ايدي. لمن وصلت أباوع الاستكان ربعه بي جاي شاي. مقعد ايدي ما ايدي توجف. خلص بالطريق. راهب ابتسم ويمسح بوجهه. شربت الشاي وصعد الغرفة. قال راح انام لي ساعة. رحت يم الحجية جابتني من ايدي. الحجية بنتي حضريلك جنطة صغيرة، حطيلك كم شغلة من جبتيهن الك. لا ليش عمه؟ حجي اليوم انتي عروس بنتي وراح وليدي يحجز غرفة بالفندق. لا بدت اتخربط، مجرد الفكرة ترعبني ما اعرف شلون. حضرت الجنطة وخليت بيها الشغلات اللي احتاجها. المغرب دخل الحمام سبح وطلع. طلع الخاوي على أنتونة وباوع عليه وغمر. صعد بدل ورجع لابس البنطلون والقميص والعطر يهف. لازم السبحة والسويتش بيد والإيد الثانية لازم موبايل. أنا لبست الفستان البيج القصير ورتبت نفسي ما دوخت مكياج. ما أحب الطوخ، لبست الحجاب وعباتي وقعدت يم الحجي انتظر. راهب يلا نروح. لا بقمت رجلي واحدة تطق بالثانية. أتقدم خطوة أتمنى أرجع خطوتين. طلعنا والحجية دبت ورانا ماي وتقرأ آيات عبالك دازتنا الحب. طول الطريق لازم إيدي والإيد الثانية يسوق. وصلنا للفندق مبين من شكله راقي. نزلت وراه. بقيت واقفة على صفحة وهو يحكي ويا الولد. انطال مفتوح ورقم أشر لي معناه تعاي. مشى وأنا وراه. وصلنا الغرفة دخلنا. كان كلش حلوة صدق مال أفسان. حطيت الجنطة على الشرباية ذبيت حباتي ونزعت حجابي بارتباك. صار وياي حضني من ظهري. راهب ما مصدق أحس روحي بحلم ما أريد أصحى منه. لا بقى داومني عليه يباوع بوجهي ويتأمل بتفاصيلي. أحسه ما مصدق. راهب أنا نازل أجيب عشيه لأن ما ناوي أطلع اليوم. لو تحترق العشيرة هم ما أطلع وأطفيها. عاد أجيب عشي لا تقتلني الجوع. لا بقى ابتسمت له قبص خدي وطلع. طلعت سيت ومتردد إني أستحي لبسي كان فاضح. حتى الحجية كارثة مثل ابنها. آخر شي استحيت سمعت قوتي ودخلت لبسته. انفتح الباب ودخل راهب. ترك الأكل على صفحة وإجا باتجاهي بدون مقدمات. لمني صدره. انتبهنا للساعة صارت 2:30 بالليل. سبح وطلع وأنا سبحت. طلعت لقيته مجهز الأكل فرحانة بداخلي. أدعي الله يديم هاي الفرحة. تمنيت حياتي تكون عادية وما بيها مشاكل.
بين أهلي وأهله. دعيت الله تتصافى القلوب وتكون الزعل على صفحة. يمكن كل شي راح يصير حلو من يتراضون. راهب: يلا مرتي همي ايدك كملي عشت عشينة. يسوي لفات صغار ويعطيني، وكل شوية يجر ايده يبوسها. احس الفرحة ما صحت. نام وفتح ايدي صاح لي تعاي. رحت وسدت ذراع ضمني الصدرة حيل. تحس يريد يدخلني بين ضلوعه. راهب وعلي عز روحي انتي، اتمنى افتح صدري واضمك بقلبي. لا وعدني ما تتخلى عني. راهب اكو واحد يتخلى عن روحه؟ لا ضاوعت له صفح وقلت له هواي حجيتها قبل، رغم كل شي صار ما تركتك، جبتك قدام عيني. صح ابعاد ابعادك ابعاد كزوجين، بس مجرد شوفتك ببيتي وحدب جناحي عندي هذا الشي يسودني. لا ثاني يوم الصبح رجعنا البيت، لقتنا الحجية بالهلاهل والشكليت. تقول صدق عبسان محضرة الأكل هي فاطمة، عبالك أكو عزيمة. الظهر جاي نتغدى، دق موبايله عباوة رقم تركب صفر ما دون ما يجاوب. مرة مرتين عاد الاتصال تالي غفله. الحجية جاوب يا يمه، خاف ذولا ربعك بالدوام. راهب عوفيهم حجية. لا طلع كمل غدا قبل نبوة على وجه مبين ضاج من صاحب الاتصال. كنت خاف متعبك وقاسم وهي تباين. دخل استقبال وسد الباب. أنا فاطمة نغسل بالماعين. انفتح الباب طلع الوجه أحمر دم، شريانه بارز، عبالك يريد ينفجر. جر السويتش من الميز، أخذ موبايلاته بعد يطلع. الحجية شكو يمه، خير صاير. راهب حجية شغلة ضرورية لازم أطلع لبغداد، خاف أتأخر لا يضل بال. راد يطلع من باب المطبخ صاح لي، جبني الحضنة باسني بقوة بدون ما لا كلمة. طلع والخنقة احتل الصدري. دخيلك ربي الباحة كل شي ماكو، شنو صار وخله هيجي انقلبت أحوال. بالليل انتظرت اللي 12 ماكو، اتصل بيه جهاز مغلق. تالي عمتي من خوفه اتصلت القاسم قال ها يا يمي، هذا يمي بالشقة مالتنا، اجا تعبان غلق جهازه ونام لا يضل بالكم. من اطمنت عليه من لا تعال قلبي. رحت هالمرة نمت بفراشي اشتم عطره، دمعت عيوني شفت منه غير بس البارحة. ثاني يوم اتصل بعمتي قالها التحقت لا يضل بالكم. استغربت ليش ما اتصل بيه. اتصلت انا يطلع لي مغلق. زاد حيرتي وخوفي اسبوع ظاهر ماكو لا اتصال ولا مكالمة. ليش وشك وما حد يعرف السبب. احس روحي تمرضت عشت بقلق نفسي اريد اعرف السبب. اتذكر كلامه بيوم اللي اخذني الفندق معقولة كله كذب. سابع يوم كنت قاعدة بالحديقة يم الحجية العصر، بيدها السكينة صغيرة تشلع بالحشيش. اطالع ويا الورد مضيع شوفته. انفتح الباب ودخل راهب الوجه تعبان. احس قلبي فز قبل عيوني. طفرت من مكاني مشتاقة له اريد بس اشمر روحي بحضنه. رحت باتجاهها مسرعة بخطواتي. فجأة ثقلن رجلي وكل شي افتر داير مداري مثل صفعة قوية اجت على وجهي. لساني ثقل وعيوني مش تشخص على الواقفة ورا. همست بصوت يرجف